مزيان مع اصوات ديال البحر، صوت المياه، منظر ديال البحر. يا سلام، اجواء الصيفيه بدات، ولو دابا راه يلاه دابا شهر 5، ولكن الاجواء ديال الصيف راه بدات، لانه الجو شويه سخون، الناس كتخرج، كيخرجوا كيمشيو للشاطئ، كيمشيو للبحر. نتمنى هاد لا فيديو نال الاعجاب ديالكم، بالصحه والراحه، كل واحد ماشي للبحر بالصحه والراحه. ما تنسونيش بلي لايك، واللي ما اشتركش معايا يشارك معايا. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.